الاجواء في ال Coupe d'Afrique 2019 في الاوتيل، كيما في يوم من الايام خرجت معلومات انه جوارات في الليل يسهروا مع بعضهم ولمات وغيره وغيره وغيره. تحكي طبعا كريم العواضي مش باش تبهت اليوم كاين اول ما مرة. فهمتكش، لمات كيفاه؟ سهريات في الاوتيل، نسهروا جوارات ويتلموا. تحكي إيه ثم المشكلة نحن عندنا فهم للسهريه ال sens الخايب. راه نجم سهريه جوارات يلعبوا طول حرامي، est-ce que تسمى سهريه ولا مش سهريه؟ لا، كان سهريته في 4 تاع الصباح ونحن نترانيو غدوه ما عاد سهريه باهي. لا والله لا، خاطر تو exemple انا نعطي حاجة اللي ثم انسان مسكين ديما يتقال عليه اللي هو يوسف المساكني. اللي يوسف المساكني من اعز ما فهم، اللي لا يعمل عمره ما عمل مشاكل وعمره من اعز ما فهم، فهمت؟ قلبه ابيض كل شيء، عمره ما عمل شيء. اللي ديما تخرج عليه كلام اللي هو عمل له وهو يحكم وهو ما فماش من نجم. شكون يحكم réellement في الجوارات بين اللاعبين؟ شكون اللي كلمته مسموعة؟ مسموعة من ناحية؟ خليني نقول لك وقول لي هو يحكم ولا البلبولي في فترة من الفترات؟ لا لا لا، خليل شمام. سامحني خاطر ثم ساعات نحن ساعات entraîneur يجي يسال gardien يقول له شكون تلعب قدامك، هذه راهي في العالم الكل تنجم تصير. ما نعرفش انا صارت مع البلبولي ولا ما تنجم تصير. تنجم تصير. خليل شمام في يوم من الايام اش خاص كان جاو الناس الكل كيما خليل في التربية وفي القلب الابيض فهمت؟ خليل من اعز الناس اللي تعرف. وهبي الخزري؟ لا وانا وهبي انسان ما هكاك معناها style و خاطر انت نحن نحكموا من وراء الستار، فهمت؟ ما دخلناش للداخل ومش نحكموا عليه.